اسمع معايا هاد الأصوات ديال العصافير هنايا، هاد الغابة هادي والله العظيم. شوفين معششين فوق، ما كاينش اللي ديرونجيهم ولا والو. غنتصنتولهم شي شوية. اسمع اسمع شنو هذا الأصوات ديال العصافير، تعبر عن الحرية. لا يراقبها أي أحد سوى الله سبحانه وتعالى الذي خلقها، هو الوحيد اللي كيراقبها، هو الوحيد اللي كيعطيها تاكل وتشرب وتنعس. يعني ما كاينش أكثر من هذه الحرية. هكا خص يعيش البنادم، يعيش الإنسان وسط حرية، ماشي حرية ديال تعدي على الناس، ولا حرية ديال تيبغي يبان صحيح على الناس، ولا ما أنه عايق بزاف ومثقف بزاف ولا شيء. لا لا لا، حرية ديال التواضع، حرية ديال الكرامة والجود والعطايا والسخاء، حرية في مجال مزيان اللي كيساهم في مساعدة الإنسان والبشر. هذه الحرية الحقيقية، أن تكون متحرر داخليا باش النفس ديالك تسمح لك أنك تعمل الخير وتعمل الإحسان. هذه الحرية اللي الحقيقية، لأن الحرية نقدروا نقولوا أنها تقف عند الحرية الآخر. صافي، الحرية ديالك أنت كتملكها غير من أجل المصالح ديالك الذاتية الخاصة، اللي في نفس الوقت ما تكونش تضر ناس اخرين. يعني انت حر، ماشي حر باش تأذي الناس، بل حر في التصرفات المزيانة مع الناس، وتساعدهم، تقدم لهم الخدمات والمعلومات وأي حاجة سخاك بها الله تعالى. طبعا إذا كانت تتوفر عندك المادة فهذا سخاء كبير من عند الله خصك تقوم به. ولا ما عندك شيء، على الأقل تخوي داكشي اللي في راسك شوية، وتعطي الناس المعلومات وتشارك معهم الآراء، وتفتح لهم البيبان، وتخبرهم الأشياء اللي تنفعهم حتى هما، وتكلم لهم على الاتجاه اللي سديتي، باش ربما حتى هما يقدروا يستعملوه وينجحوا في الحياة كما نجحتي انت. هذا يعني شيء واجب علينا جميعا. باش تشوفوا هنا الطبيعة الجميلة، الطبيعة لها دور كبير في حياة الإنسان. سبحانك يا رب، سبحانك يا إله.